صعدت الدرج على عجالة، لدي موعد في حضرة التاريخ والذاكرة. فتح التاريخ الباب وسلم وقال: مرحبا. فقلت: يا أيها التاريخ، صوتك كالأذان في جوامعنا، لا شيء يبقى غير صوت الحق يعلو في مسامعنا. كلمة التاريخ حكم لا مرد له، ستكتب في مراجعنا. قلت لو كان شتي هذيك لا تور ايفال، قلت له لازم قبل ما تهضري على لا تور ايفال لازم تعرفي التاريخ ديالها. الحديد هذاك راح من الجزائر، ماشي الحديد ديالهم، وراح منا من مليانه من الواسهم تاع السكر. فداء الجزائر روحي ومالي، ألا في سبيل الحرية، فليحيا حزب الاستقلال وتحيا نجمة. نسيت. في ضيافة جميلة الجميلات، ملهمة العظماء، سيدة الحضور، سيدة الصمت والكلام، جميلة بوباشا، المجاهدة التي ما ارتاح بابلو بيكاسو حتى خلدها في لوحة تقرأ تفاصيلها. ولدت المجاهدة البطلة جميلة بوباشا بتاريخ 9 فبراير سنة 1938 ببلوغين بالجزائر العاصمة. ترعرعت وسط أسرتها الثورية في عائلة تاع مناضلين، وملي كنا صغار وحنا نتعلموا الأناشيد الوطنية، وكنت في الكشافة الوطنية، وكنت نقرأ العربية عند سيداتي خضرة بوفجي. ثم تم تجنيدها في صفوف جبهة التحرير الوطني سنة 1959 كفدائية لزرع القنابل والمتفجرات في مناطق المعمرين الفرنسيين. سلكت بخطى ثابتة سبيل الموت فداء للوطن. ضبطت وبحوزتها قنبلة المجاهدة. عملت هذيك العملية تاع القنبلة هذيك اللي حطيتها، وكنت معولة. وين حطيتوها؟ حطيتها في لابغاسري دي فاكولتي اللي قبلت لافاك سنترال، ومعولة نحط واحدة أخرى في لاسال بيير بورد، لاسال ابن خلدون. أنا نحكمت في فيفري 60 في 9 فيفري نهار عيد ميلادي. يعني عملوا لي كادو شباب فرنسا. والقنبله هذيك الاولانيه حطيتها في سبتمبر 59. نكل الفرنسيون بجسدها الضعيف وأذاقوها أقصى أنواع التعذيب. كنت برا كنت نخاف نطيح بين يديهم، بصح من بعد اللي تنحكمي ما عندك لا حول ولا قوه. يعني خلاص ما نقدرش كي تكون صاله كيما قد هديه فيها 20 راح السكري، واحد يضربك منا ويرميك للحيط على الاخر، والاخر يعاودك يضربك منا. ولا جا لو كابيتان ليجي جا لبيار، خاطر كنت انا في لبيار في لا فيلا هذيك راهي ريبوها وين لا غي دي بوس في لبيار. قال لي alors قال لي on pose des bombes pour tuer des innocents. سكت من بعد عاود لي قالوا ومن بعد مع الاخر قال لي si maintenant on te donnait une bombe où est-ce que tu la mettrais. قلت له je la mettrais sous ton siège comme ça je serais sûre de ne pas te louper. شوفي وين كي نقول لك هجم عليا هجمه قد ما نقول لكم قليل حتى ولا يحفس برجليه. اش تحب احنا عاطين روحنا نعيشوا ولا نموتوا. هذا هو لا ريفولوشن سي سا. استمرت الجميلة صامتة ترفض البوح بمعلومات عن إخوانها المجاهدين قبل أن تحكم عليها المحكمة الاستعمارية الفرنسية بالإعدام سنة 1961. وكي هذاك شوسي لابري قال لهم بعثوا لي الناس اللي عذبوها باش نقابلهم في كان.
ما حبوش قالوا لهم si jamais on vous envoie nos troupes jamais on les envoie chez vous nos troupes elles vont se démoraliser كيفاش في اللاكاد وانتم تجيبونا كامل باش تقابلنا وتقول لنا انت عذبتني وانت واسيت لي وانت واسيت لي دونك ما نبعتوهمش بعتوا تصاور مي elles étaient flou وقال لي شو سي لابري لو جوج قال لي elles sont flou ما عقلتهم كامل عقلتهم واحد يعذب سي سور عقلت جيتي تري اوبسيرفاتريس شوفي كنت الحاجه اي حاجه كنت نعمل لها حسابها كل حاجه كي كنت عندهم كل حاجه كنت نعمل لها حسابها كلش كي يكون مسمار في الحيط نعرف وين راهو كوميان سنتيمتر الشمس كي تطل نعرف في وقت تكون الربعه العصر ولا المغرب ولا كنت نصلي باسكو كنت نقول لهم عطوني الماء نتوضا حتى الشمس كنت نعرف في وقت كنت 12 وفي وقت وحده انتفض لحالها شرفاء المعمورة على رأسهم الصحفية والكاتبة سيمون دو بوفوار المحامية جيزيل حليمي اللتان كونتا لجنة دفاع عن جميلة وعن كل المناضلات. الافوكا ديالك تما في فرنسا شكون؟ جيزيل حليمي توجور جيزيل حليمي خاطر المحامية ديالي كانت ما تقدرش تجي دايما تشوفني هنا جات واقيلا 2 مرات ومن بعد عملت لي محامي هنا اللي كان يجي يشوفني واسمه ماتر غاريغ ولما سمعوا باللي هو اللي كان يجيني في موطع جيزيل حليمي قتلوه قاوري يعني قتلوه قعدت وحدي كل ما يحاكموني نقعد وحدي هي يرفدوها يحطوها في الطياره باش ما تحضرش الغد من داك المحاكمه ديالي خلات واحد المره خلات ماتر ماتاغاسو كان جا على قضيه واحده اخرى تاع الخوا قالت له بما انك راك هنا وقف معاها نعطيك يعني كما نقولوا حنا اون بروكوراسيون ولا يعني وقف معاها انا راهم حاوزوني سمعوا كي سمعوا راحوا ليه اللوتيل رفدوه حطوه في الطياره وقعدت وحدي. لا هي في الحقيقه احنا خلصناها انا كنت ما نعرفهاش جيزيل حليمي عمري ما شفتها يعني في التصويره ولا نهار جات لي اول مره جات لي للسجن انا ما نعرفهاش وكانوا جابوا لي ناس واحد اخرين من قبلها جابوا لي الاطباء جابوا لي دي بسيكياتر جابوا لي يعني باش الكلام اللي كنت نقوله يعني على التعذيب وعلى يعني ما ياخذوش يعني بعين الاعتبار. ملا انا ما عرفتهاش ما قالتليش راني جايه كي جات قالت لي قريتي قلت لها قريت بكلش شنو بلو غير نادير بدات تهضر هكذا ومن بعد قلت يا ربي شكون هذه ثاني اللي زادوا جابوها لي ما اختارش هذو ما كفاش الاخرين يزيدوا ثاني يجيبوا لي هذه ومن بعد قالت لي ماذا بك كي تجيك يماك قولي لها تزيد تبعث لي الدراهم على خاطر بعثت لي 150,000 لحقوني قالت لي بصح كي قلت لها زيدي بعثي لي 150,000 واحد اخرين باش نجي قالت لي ما لحقونيش قالت لي بالك راهم في الطريق انا جيت يمكن ما باش داك الوقت امنت باللي هي جيزيل حليمي قالت لي قولي لي ماك تزيد لي 150,000 دونك بعثت لها 150 و150 كانوا في الطريق باش يوصلوا لها لفرنسا وزدت قلت لي ما عطات لها 150,000 كي جات يعني المره الاولى وكي زادت ولات زادت عطات لها دراهم كي سقسيت انا يما قالت لي عطيناها 700,000 وشي دراهم وكي كنت ان فران فرونسي في داك الوقت سيتي لو فران فرونسي داك الوقت سيتي كنا مازال ما استقليناش دونك سيتي لو فران فرونسي وكي وصلنا وكي حكموني كي داوني لفرنسا وداوني الكان بور مون انستركسيون قالت لي حكمت يما واختي قالت لهم يا كاين دي étudiants سمعوا باللي لا فامي دو جميلة بوباشا سون لا à Lisieux parce que le juge d'instruction حب تاني يبحثهم قالت لي هذه يما واختي يعاودوا لي الله يرحمهم قالت لي جات لينا قالت لنا لي زيتيديون حبوا يهضروا معاكم
دونك اون لوي اون سال باش يهضروا معاكم، بالكوا تهضروا على الدراهم، ما تقولوش باللي خلصناكم، على خاطر الكتاب اللي راني نكتب فيه ماذا بيا ندي دراهمو. دونك دات الدراهم تاع الكتاب ودات الدراهم من عند يما اللي كتباتو هذاك كون 61. اي دونك الدراهم ديجا داتهم تاع الكتاب هذاك، مو جو ني ريان ريكلامي. وهذا الفيلم هذا اللي عملته هذه المره انا ما كنتش عارفه، حتى عيطت لي لا رياليزاتريس واحد النهار قالت لي سي مدام بوباشا، قلت لها وي، قالت لي سي ان اونور اكسيتيرا. قالت لي voilà, il y a un film qui s'appelle Jamila Boupacha. قلت لها quel film؟ قلت لها moi je ne suis pas au courant. حبيت تعرف. لو كونتينيو تاع الفيلم كان مليح. grosso modo. وتم تدويل قضيتها وتعريف العالم بمعاناتها. كانت مدعومة من طرف أشهر أقطاب الفلسفة والفن والأدب في العالم، في مقدمتهم الكاتب جون بول سارتر، الرسام العالمي بابلو بيكاسو، الكاتب لويس أراغون، الرئيس الأمريكي كينيدي، والزعيم الصيني ماو تسي تونغ. لا شيء يعلو على تواضعها وبساطتها، فلطالما كان التاريخ متواضعا. والله غير عرضوا عليا بزاف في المناصب ما قبلتش. احسن الانسان يخدم الواجب ديالو بركات، لان ما يقدر يعاون في كاش حاجه هكذا الشعب من اللي صحه بصح المسؤوليه صعيبه. مسؤوليه صعيبه لا عند العبد ولا عند ربي سبحانه، اللي ما يخدمهاش كما يلزم الحال. احنا تربينا على واحد يمشي صحيح ويتمشى قباله فلله دره في امرأة تحفظها الذاكرة ويشرفها التاريخ، الجميلة جميلة بوباشا. مزوجة مع مسيو خالي عمر مجاهد. صح. نقول السيدة جميلة بوباشا في نو ميديا تي في